السلام عليكم، مرحبا بكم خاوتنا. ورانا بيرجيس بارك يا زينة، رانا في بيرجيس بارك. ما شاء الله ما شاء الله، اليوم العيد رانا درنا كيما نقول لك la sécurité تاع العيد، عندنا الغاشي تاعنا، staff تاعنا ما شاء الله، هم جايين قريب واحد 10,000 مسلم و non مسلم. تما كامل الحومه هنا تاع الصامت تاع الصامت اللي راهم مسلمين وماشي مسلمين، على خاطرش مور الصامت راه كاين المواكل وكاين les jeux وكاين كلش للدراري، كيما نقول لك العائلات وكلش. النهار تاع اليوم ما شاء الله سميشه، وربي والله غير يحبنا به بزاف، ما كان لا شتا لا والو، والناس اللي راهم هنا كاع فرحانين، كاع جابوا عائلتهم الدراري تاعهم. خونا رابح معنا في la sécurité، خونا زيان ثاني راهو معنا هنا مول الصالات. يا خويا احنا الله يعزك، عيد مبارك لجميع المسلمين داخل وخارج الوطن، وان شاء الله ربي يتقبل ان شاء الله الصيام والقيام، وان شاء الله كما نقول ربي يحفظنا ربي يسترنا، وجميع واحد اللي خصته حاجة ان شاء الله ربي يفرج عليه. خونا زيان كلمة. بمناسبة تاع اليوم المبارك يوم العيد، نقول كاع خاوتنا الجزائريين سواء داخل الوطن وخارج الوطن كما يقول خويا شاكير، عيدكم مبارك وكل عام وانتم بخير وتقبل الله منكم الاعمال. وحنا انا كجزائري انا proud وفخور يكون واحد جزائري هو اللي حكم الامن ال sécurité. ما شاء الله. اكثر شحال عدد الناس؟ 10,000 تقريبا 10,000 راهو هو مسؤول الامن تاعهم، وعطاوها له من Southwark voilà Southwark voilà، عطاو له ال contrat هذيك تاع ال sécurité. من عند ال maire تاع لندن. ça fait grand plaisir ولد بلاد الجزائر ومعنا ثاني عندنا خونا رابح ثاني خرجت عليك uniforme الله يبارك. يا خونا ربي يحفظكم ويقول لكم عيدكم مبارك وكل عام وانتم بخير. حنا واش نقولوا، حنا ça fait plaisir اللي داروا فينا confiance وعطاوها كيما نقول لك الجزائريين، وحنا نشرفوا الجزائريين ونقولوا كيما نقول لك لهاد كيما نقول لك la communauté تاع ال South East وال Southwark من عند ال maire تاع لندن دار فينا confiance والحمد لله، الله يكثر خيره. وكيما نقول لك لازم حنا نبينوا لهم باللي حنا toujours في القمه، وخاوتنا من لندن السلام.